السلام هو نسلم من الحرب. لما كان ما فيش حرب كنا مرتاحين، ولما قال الحرب تشتتنا وتبهدلنا. يعني كنت الشي حقق أحلامي وهم خربوا أحلامي. كنت مرتاحة وبعدين كنت أدرس وبعدين لا وأبي كان يشتغل كنا مرتاحين. وبعدين لما قال الحرب أبي لا يشتغل ولا كنت أدرس ولا حاجة. نشي الأمن والاستقرار ونشي الأمان بلادنا عشان الناس ما يموتوش.